السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشاق مطروح الكرام، طبعا النهارده جو غير عادي، جو غير طبيعي. مطروح في الشتاء، في المطرة، في الجو الجميل اللي احنا ما تعودناش عليه. تعودنا عليها في الصيف، تعودنا عليها في جوها الحلو. طبعا جو الشتاء احلى واحلى بكتير. حبينا النهارده نفرجكم الجو الشتاء والدنيا بتشتي. شايفين الجو مطروح الجميل عامل ازاي؟ السما طبعا مغيمة خالص. النهارده يوم جميل جدا، جو غير طبيعي. شايفين المطره يا جماعه عامله ازاي؟ طبعا الجو ساقع جدا، هوا شديد. كان نفسي اصور لكم البحر، بس طبعا صعب ان انا اطلع في الجو ده اروح البحر. كان نفسي اصور لكم منظر الميه وهي نازله في البحر تبقى عامله ازاي، بيبقى منظر خرافي. بس ان شاء الله الحلقات الجايه هصورها لكم باذن الله، وهنشوف كل حاجه دي على الطبيعه. لان طبعا احنا بنتفاجئ ان مره واحده الدنيا بتشتي، ما بيبقاش في مقدمات، او ما بنبقاش متوقعين انها هتشتي ولا مش هتشتي. الناس اللي هي ما شافتش مطروح في وقت الشتاء شافتها في الصيف بس في جوها الحلو. بنوريها لكم النهارده يا جماعه في الجو الغير معتاد، او اللي احنا ما تعودناش عليه خالص، اللي احنا ما بنروحش فيه البحر، اللي احنا ما بنشوفش البحر اصلا فيه، لان بيبقى الجو صعب جدا. عشاق القاهره واسكندريه طبعا ما الجو بيبقى مختلف تماما عندهم. فالنهارده بنوريكم يا جماعه مطروح في جو غير ما تعودنا عليه خالص. حاجه جديده جديده جديده. شايفين قوس قزح واضح جدا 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 اهو. قوس قزح يا جماعة واضح جدا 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 جدا. شايفين يا جماعة واضح ازاي اهو؟ لو ركزنا مع بعض شوية هنشوفه. لو ركزنا مع بعض في الفيديو هنشوف قوس قزح والوان الطيف السبعة. حاجة خرافة خرافة خرافة. تالي واضح جدا اهو. شايفين يا جماعة قوس قزح عامل ازاي؟ ايه، واضح بطريقة. ممكن نلف الموبايل كده مع بعض، ايوه كده عشان يوضح اكتر اهو. طبيعة خلابة، طبيعة سبحان الله، زي ما احنا شايفين مع بعض. ندعي يا جماعة مع بعض بقى في المطر عشان ربنا يتقبل، واللي عن نفسه في حاجة ربنا ينولها له. الدعاء في المطر ان شاء الله مستجاب. اكتبوا لنا الناس اللي ما عندهاش مطر ونفسها انها تدعي قصاد المطر. تكتبوا لنا دعواتكم يا جماعة في التعليقات، وانا ادعي بالنيابة عنكم، وان شاء الله ربنا يتقبل مني ومنكم يا رب ان شاء الله. اللي نفسه في حاجة يا جماعة، نفسه في حاجة ربنا يحققها له، يكتب لي في التعليقات وانا ادعي له، وان شاء الله ربنا يتقبل مني ومنه ان شاء الله، ويحقق كل امنيات الناس كلها يا رب. كل سنة وانتم طيبين، وكل شتاء وانتم طيبين، وانتظرونا ان شاء الله في حلقات تانية كتير. شكرا.